عمرك فكرت قبل كده ايه اللي ممكن يحصل لو فتحت باب الطيارة وهي طايرة؟ الحادثة دي حصلت فعلا في عام 2005، ونتج عن الحادث مصرع 121 راكب بسبب فقدان تدريجي للضغط في المكسور، واللي أدى لنقص الأكسجين على ارتفاع 30 قدم ونفاذ الوقود قبل اصطدام الطيارة بالأرض. فتخفيف الضغط المفاجئ بيؤدي إلى انخفاض درجات الحرارة بسرعة كبيرة إلى مستويات تسبب قمة الصقيع، وقد تبدأ الطائرة نفسها بالانهيار. بس لو انت قلقت من ركوب الطيارات وكده فحب اطمنك، ومنطقيا فالامر شبه مستحيل الا في ظروف نادرة، فالضغط الداخلي يمنع الباب من الانفتاح، واجعل هذا الامر بالغ الصعوبة خاصة لو الطيارة على ارتفاعات عالية. وكمان ابواب الطيارة بتخضع لتأمينات اضافية، واللي بتحتاج الى رفعة هيدروليكية لفتحها.